السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وبصحة جيدة. اليوم فيديو جديد راح نجيب لكم موديلات جديدة تاع قنادر العيد. لكن قبل ما نبداو الفيديو ما تنساوش الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وما تبخلوش علينا بالاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. وصلونا ل1000 مشترك ان شاء الله في هذا رمضان المبارك. وكالعادة راح ندير لكم لهنا في الميكرو تشاهدوا ونشوفوا مع بعضنا ونحكي لكم على الموديلات، وراح ندير لكم منا بعرض مليح. هيا نبداو مع بعضنا. بسم الله، احبسوا نريقل لكم الفيديو. بسم الله، نبداو مع بعضنا. هذو في الاول فوطوات بركة، كنا نروحوا للفيديوهات هما المليح. شوفوا هذه الجبة، جبه النمري، style النمري، يعني ما تموتش الموضة تاعو خلاص. شوفوا ثاني هذه، هذا موديل يعني تيفاني شفناه من قبل، واكيد راح يبقى يعني tendance، مش راح يموت خلاص. شوفوا في النمري الله يبارك يهبل. شوفوا عندنا هذو ثاني متنوعة، شوفوا يهبلوا يهبلوا، حكموا عليهم capture. هذو موديلات يجننوا. هذو عراسي، عيادي، عندك خاتم، عندك هكذا قريان معروف. شوف الألوان ما شاء الله يهبلوا. شوفوا ثاني هذا الموديل الجديد يا البنات، يهبل يهبل. يعني simple، وفيه منه هذا شغل ريشه ب les strass، normalement راه سبسب. شوفوا الله يبارك يهبل. شوفوا ثاني هذا قفطان، يعني style قفطان من الفوق ومن تحت جبه عادي. عندنا ثاني هذا الموديل، ثاني هذا روعة، او فيه les couleurs كامل. هذا ما عرف فيه يسموها يا ربي نسيتها. هذه ثاني تاع العيد، تهبل تهبل، simple و classe، اللي يحبوا ال classe. شوفوا في الاسود، شوفوا في الاخضر ملكي. راني نهضروا ميغريبيا في حاله. شوفوا ثاني هذا الموديل راه ثاني قالك عامل ضجة هذا الفترة وكله يتكلم عليه. هذا يعني لو تجهزي يعني ها ديريه معاك. شوفوا التفاصيل كامل تهبل تهبل. وجبة العيد في الاخر هذه يعني جبتها لكم تكحلوا بها عينيكم. شوفوا هذه في الساطع، في يعني قاطفة royale مع الساطع. ولهنا نكونوا كملنا الفيديو، يعني خفيف ظريف يا البنات. ان شاء الله يعجبوكم هذه الموديلات وتديو فكرة يعني ولا افكار على موديلات العيد ان شاء الله. يعني فيها فيديو خفيف، وما تبخلوش علينا بالاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ومزيد من الفيديوهات ان شاء الله. سلام.